السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. إذا كنتوا أول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش تدعموني بجيم واشتراك وإذا عجبكم الفيديو طبعا. وإذا كنتم من متابعين هذه القناة نقول لكم مرحبا بكم في وصفة جديدة. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن فطائر مالحين بالحشوة جد سهلة. هنايا نبداو بسم الله. عندي 400 غرام تاع فرينة، مغرفة كبيرة خميرة الخبز، مغرفة صغيرة سكر، ومغرفة صغيرة تاع الملح. نخلطوا كامل هكا المكونات الجافة مع بعض. كبداية بديت بنص كاس تقريبا تاع ما دافي. نتوما من بعد سا ديبون الفرينة تاعكم تشرب ولا ما تشربش. من بعد زيدوا لها الماء على حسب ما تنتلم لكم. زدت هنايا نص كاس تاع الزيت، زدت عليهم بيضة وحيدة، والصفار نخلوه من بعد نطلو به الحبات تاعنا. نخلطوا المكونات تاعنا مليح. انا خلطهم في الاولى بالسباتول، من بعد نبدا نعجن فيهم بيدي. كما قلت لكم هنايا زدت في الاولى نص كاس تقريبا، وزدت عليهم هنايا نص كاس واحد اخر تاع ماء تقريبا، يعني ماشي كاس كومبلي، سا ديبون نتوما تاعكم. العجينه كما قلت لكم الفرينه عفوا، كاين اللي تشرب كميه تاع سوائل وكاين اللي ما تشربش بالخوف. بعد ما لميت العجينه تاعي نروح نعجنها مليح بمده دقيقتين حتى ل3، ماشي بزاف. غادي تشوفوا القوام تاع العجينه شويه يتلاصق. بداو دعجنوا فيه غير بشويه، بعد تحصلوا على عجينه ملساء. العجينه تاعكم راح تكون الاستيكي وتكون طريه بزاف. كما راكم تشوفوا هنايا القوام تاع العجينه كيفاش يجي داير. في الاولى كانت تلاصق معنا ودروك نتحصلوا على سطح رطب. نخلوها في وعاء ترتاح مده ساعه كامله. غطوها بالكيس بلاستيكي ولا البابي سولوفان. نوجدوا الحشوه تاعنا. نديروا هنا في مقله شويه تاع الزيت، زدت عليهم بصله صغيره مفرومه، وزدت عليهم تانيك الفيونداشي. بالنسبه هنا للحشو اختياري، انا اقترحت عليكم هذا الحشو، وانتم تقدروا تستعملوا الشيء اللي كان عندكم متوفر في المنزل. نقلوا البصل مع الفيونداشي تاعنا مليح، زيدوا له فلفل ملح سكنجبير وشويه تاع كركم وشويه تاع فلفل حمراء. تنجموا نتوما ديروا دجاج ولا طون، يعني كيما تبغوا نتوما. هنا كميه تاع اللحم كيما شفتوا كانت كميه شويه صغيره، باسكو غادي نديرها كروات صغيره برك، يعني ماشي كبيره بزاف. وال يعني الحشو ما غاديش يكون فيه غير اللحم وحده، على هذيك كميه تاع اللحم كانت شويه صغيره. هنايا زدت عليهم كيما شفتوا شويه تاع كريم فريش. نبغي دائما نضيفها في الحشو تاعي باش تعطيني بنه للحشو تاعي. بعد ما ارتاحت العجينه كما راكم تشوفوا ساعه كامله، روحوا نديغازو العجينه تاعنا، خرجوا لها كامل هذيك الغازات اللي فيها. بعد نبداو نخدموا في العجينه. شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي داير، تجي خفيفه وطريه. راح نقسموا العجينه تاعنا على نصفين. النصف الاول راح نحلوه، ونصف الزاوج راح نخدموا به من بعد. كما راكم تشوفوا القوام تاعها كيفاش يجي داير، كانت تلاصق ودروك راهي عادي. ما تساعدكم يعني في الخدمه. شوفوا غادي تلاحظوا برك شويه تولي لاخاطش العجينه تاعكم الاستيك هذا مكان، بصح صدقوني تجي شابه بزاف وفارغه من الداخل. هنا قسمت العجينه تاعي كما قلت لكم، حليتها في الاولى مربع كبير، قسمتها. او من تقسموها حاولوا ما تقسموش هكا في الاولى، يعني غير باش تشوفوا وين تحطوا الحشو تاعكم هذا مكان، تقسموها غير من فوق. زدت عليهم شويه على صوص طماط طيبتها من قبل، فيونداشي هذاك اللي كان عندي، كما قلت لكم الشامبينيون هذاك كان عندي من باقي لي شويه من البيتزا تاع ميني بيتزا اللي درتها لكم من قبل. وزدت عليهم هنا الفرماج. ملاحظه كما شفتوا هذيك التصويره اللي فاتت عليكم، كان عندي كان لازم ندير الماء بين المربعات. انا نسيت ما درتش. نتوما لازم ديروا لها الماء بين كل مربع ومربع في الحواف تاعهم، يعني باسكو هذه العجينه الاستيكي كما قلت لكم لازم ديروا لها الماء، سينو من بعد كي غادي تلصقوها، يعني كي تجوا تقطعوا المربعات تاعكم وتبلعوهم بالفرشيطه ما غاديش يتبلعوا معاكم، باسكو هذه العجينه لازم لها تلصق بالماء. انا نسيت مع الاسف.
كيما تعرفوا دي فوا واحد كيكون صايم كاع هكا يدير هكا غلطات، بصح معليش، من الغلطات تاعنا نتعلموا. انا هنايا كيما كنتو تشوفوا شوفوا الحواف هنايا كي تلصقوا لي عادي، بصح من بعد غادي الهواء دخل في العجينه. شوفوا كي نضغط عليها غادي تعاود من بعد تعاود تكونفلالي وما تبغيش تتبلع. على هذيك من الاحسن شوفوا كيفاش العجينه تاعي تكونفلات. نتوما كنت دايرت لها انايا الماء ما كانش غادي تطلع لي كيما هكا، بصح نتوما لازم ديروا الماء وما ديرش غلطه تاعي. هذه هي الملاحظه تاعي. ومن بعد هنا نقسموهم بالكوطبات، عفوا بالجراره تاع البيتزا. وش بغيت نقول لكم تانيك، الحشو حاولوا ما تعمروش المربعات تاعكم، يعني ماشي تخرجوا حتى لبرا كيما انا درت. باسكو المربعات كانوا شويه صغار ما كاش لازم نعمرهم كيما هاك. نتوما من الاحسن الا درتوا نفس الطريقه تاعي وقسمتوهم على 12 مربع صغير، رايحين تقسم يعني الحشو ما تعمروش بزاف، يعني حاولوا تخلوه في الوسط والحواف خلوهم فارغين باش كي تجوا تلصقوا العجينه تاعكم تبلعوها ما تغبنكمش. ومن الاحسن تانيك الا بغيتو تقطعوا هذه العجينه على 8 حبات كبار، يعني 8 مستطيلات يجوكم كبار ما شاء الله. من بعد كيما قلت لكم هنايا بلعتهم بالفرشيطه. ومن بعد هذاك الصفر تاع البيض اللي كان عندي تاع اللي خدمت به في العجينه وخليت غير البيض خدمت به، زدت له شويه حليب باش ما تجينا الصفرة بزاف. ومن بعد زينوها كيما تبغوا، يعني سانوج ولا جلجلان كيما تبغوا نتوما، وندخلوهم يطيبوا في الفرن. الفرن كل واحد وكيفاش، يعني ما نقدرش نعطيكم وقت محدد، هما اصلا ما يطيبوش وقت بزاف، ما يدوش وقت بزاف كيما راكم تشوفوا. الفطائر تاعنا بعد ما طابوا شوفوا كيفاش يجوا فارغين من الداخل، وهذاك الفرماج كيفاش يجي دايب، يجي حاجه ما شاء الله. يعني ننصحكم تجربوها باسكو العجينه تجي فري خفيفه بزاف وفارغه كيما راكم تشوفوا. يعني انا نبغي العجينه كي تكون فارغه باش كي نستبنوا الحشو ماشي نستبنوا غير العجين. هذه هي الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم، نتلاقاو في فيديو جديد والسلام عليكم.